نشوات الخواتات، اليوم غادي نوجد معكم كيك او طارت بالتفاح والكريم باتيسري. خليكم مع المكونات وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. غادي نحتاجو في المكونات جوج ديال البيضات، كاس الا ربع ديال الزيت، كاس الا ربع ديال السكر سنيده، شاصيه ديال الفانيلا، جوج شاصيات ديال خميره الحلوى، بيكينغ باودر والدقيق حسب الخليط. وبالنسبه للكريم باتيسري غادي نحتاجو نصف لتر ديال الحليب، بودرة كريم باتيسري او بودرة الكاستر او الكريم الحلواني، 4 معالق كبار ديال السكر سنيده، والتفاح اللي غادي نزينو به في الاخير. بسم الله. غادي نجيبو البول اللي غادي نطربو فيها جوج ديال البيضات، كاس الا ربع ديال السكر سنيده، وشاصيه ديال السكر فانيلا، وقبصه ديال الملح. انا بالنسبه لي هنا وريتكم فقط مقادير ديال طارت وحده، اما انا راني درت جوج ديال لي طارت، يعني ضاعفت المكونات. هنا كنوريكم غير مكونات ديال طارت وحده، نتوما غتشوفوا معايا في الاخير انا درت جوج ديال لي طارت. غادي نطرب الكل بالخلاط الكهربائي، اولا ممكن انكم تضربوه بالفوي على حسب المتوفر. اذا ضربت البيض والسكر تاني والفانيلا والقبصه ديال الملح جيدا حتى تضاعف الخليط. ضفت عليهم كذلك الزيت، كيف ما كتشوفوا راه كنتمنى ان الزيت يكون واضح لكم بلا راني كنطربوا مع المكونات الاخرى بلا ما نتوقف في التطريب. غادي نمزج المكونات كاملين جيدا كيف ما كتشوفوا، كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم، وكنعتذر على الصوت ديالي لحقاش ضربني شويه البرد. من بعد ما طربت المكونات اللي عندي جيدا كيف ما كتشوفوا تتضاعف الحجم ديالهم، انا كيف ما قلت لكم راني مضاعفه المكونات. الدقيق تدريجيا كيف ما كنقول لكم دائما، انا الدقيق كنكون مغربلاه مره من قبل وكنعاود نغربلو معكم المره الثانيه. غادي ندخلو بشوي بشوي بالسباتولا بلا ما نهرسو البيض، وغادي نضيفو الخمارات اللي ضروري اننا نغربلوهم باش ما يبقاوش لينا فيهم دوك الحبيبات، وغادي نغربلهم مزيان ونبقى نضيف الدقيق تدريجيا حتى تكون عندي خليط ما يكونش بحال خليط الكيك العادي، يعني ما يكونش خليط سائل بزاف ولا هو كيكون ثقيل بزاف. خليط نتوما غتشوفوا معايا القوام ديالو في الاخير. غادي ندخل الدقيق في قلب ديال الخليط، ومن بعد ما خلطت الكيك ديالي كيف ما كتشوفوا خليته على جنب، غادي نبدا نوجد دابا في الكريم باتيسري اللي غادي نحتاجو فيه نص لتر ديال الحليب اللي كبيته في الكاسرونه. غادي نضيف عليه 2 معالق كبار من بودره الكاستر اولا الكريم باتيسري، بودره الكريم باتيسري. غادي نضيف عليهم 4 ديال المعالق ديال السكر سنيده، وكيبقى دائما السكر على حسب الذوق، كاين اللي ما كيبغيش الكريمه تكون حلوه بزاف، على حسب الذوق ديالكم. غادي نخلطهم بالخلاط اليدوي وغادي نخلطهم مزيان باش ما يبقاوش ليا فيه الحبيبات. من بعد غادي نديرو على نار مهيله مع التحريك مستمر حتى يعقد لينا الخليط. عاد فاش غادي نحطوه حتى يبرد شويه عاد غادي نستعملوه وانتم غتشوفوا معايا المراحل. ومن بعد ما كبيت الخليط ديال الكيك ديالي في المول كيف ما قلت لكم من قبل، الخليط ديال الكيك يكون شويه ثقيل. راني كنت مصوره معكم هذا المقطع ولكن ما عرفتش فين تمحى ليا، كنتاسف، ولكن كنقول لكم دائما الخليط غادي نتقلوه شويه على الكيك العاديه. الكريم باتيسري ديالي وجدات، خليتها غير دفات شويه ما خليتهاش بردت بزاف. غادي ناخذ المعلقه وغادي نبدا نكب معلقه حدا معلقه كيف ما كتشوفوا، باش ملي غطيب لينا الكيك غادي يبدا خارج لينا شويه من العجينه وشويه من الكريم. كيف ما كتشوفوا كنتمنى ان الطريقه تكون واضحه لكم. كيف ما قلت لكم الكريم باتيسري خليتها غير دفات ما خليتهاش بردات، غير دفات شويه واستعملتها باش ما تعقدش ليا بزاف. ومن بعد ما كبيت الخليط ديالي ديال الكريم باتيسري في فوق الكيك، غادي نبدا نستف القطع ديال التفاح اللي قطعته قطيعات رقاق. كيف ما كتشوفوا قطعته قطيعات رقاق وغادي نبدا نستف فيه في الجوانب ديال المول. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نشكل على شكل ورده. وضروري مني نقطعوا التفاح نعصروا عليه واحد القطرات ديال الحامض باش ما يكحلش لنا التفاح ما يتاكسدش لينا. انا خليت التفاح بالقشره ديالو، بالنسبه لكم الا بغيتوا انكم تحيدوا القشره حيدوها، انا بالنسبه لي كنفضل ان التفاح يبقى بالقشره ديالو. وغنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الدوره اللي عندي ديال المول كله، وغادي نخلي الوسط ديالو خاوي حتى تشوفوا معايا اشنو غندير. ومن بعد ما كملت الدوره ديالي ديال التفاح كيف ما كتشوفوا
خليت الوسط خاوي، خديت واحد التفاحه حتى هي بالقشره ديالها وحكيتها في الحكاكه الغليظه. انا راني عصرت على الحامض ولكن مع ذلك تاكسدت ليا، ماشي مشكل. غادي نحط هذاك التفاح اللي محكوك في الوسط باش تجيني على شكل وريضه، وغادي نستفها مزيان. كيف ما كتشوفوا انا كيف ما قلت لكم راني دايره جوج ديال لي كيك، انا غادي نوريهم معاكم تشوفوهم معايا ملي غنزوقهم وغنبدا ندخلهم الفرن. ما كملت التفاح ديالي كله ستفتو في لي مول ديالي. انا مستعمله 3 ديال التفاحات في كل مول، يعني وحده حكيتها وجوج قطعتهم، ستفتهم مزيان وشعلت الفران من قبل حتى يسخن. غادي ندخل الكيك ديالي، غادي نشعل عليه من التحت حتى يطيب، ومن بعد كنشعل عليهم من الفوق باش يتحمروا. من بعد ما طابت ليا الكيك ديالي خرجتها من الفرن كيف ما كتشوفوا هي مازال سخونه. خديت 2 معالق كبار ديال الكونفيتور العادي ديال المشماش اللي كنفطروا به كل صباح، زدت عليه معلقه كبيره ديال الماء ودرته فوق البوطه حتى جرى ليا شويه الكونفيتور. عاد فاش بديت كندهن فيه فوق الكيك باش كتعطيني واحد اللمعه. وإلا كان عندكم الناباج ممكن انكم تستعملوه، انا كنفضل الكونفيتور باش كيعطي واحد اللذه اروع للكيك. وهذه هي الكيك ديالي من بعد ما خرجتها من الفرن وهي مازال سخونه كندهنوها وهذا هو شكل الكيك ديالي من بعد ما خرجته من الفرن وزينته بالكونفيتور، وكنديروه في الثلاجه حتى يبرد لينا. عاد فاش غادي نقدمو هو كيبغي يتقدم بارد. وكيف ما كتشوفوا معايا طبقه ديال الكيك وطبقه ديال الكريم باتيسري وطبقه ديال التفاح كتجي رائعه جدا ولذيذه. كنتمنى انكم تجربوا وتخليوا لي ارائكم في التعاليق، وما تنساوش انكم ديروا لي جيم، واللي مازال ما مشتركش في القناه تنضم لي للعائله ديالي وتشترك في القناه. كنشكركم بزاف والى اللقاء الى الفيديو القادم.